في صندوق الوصف لتحت اسفل الفيديو. الدقيق باش كتجيكم العجينة قطنيه وكيجيو ديك المملحات زوينين. كيف تتشوفون بعد ما كملت دوك les mini hamburgers. اللي كنفاصونيهم بهذه الطريقة هذه اللي موضحة على la vidéo. يعني كنطلق العجينة وكنسرحها وكنبدا نروليها على راسها وكنجمعها هكا بشوية وكنضغط عليها كيف ما موضح في la vidéo باش كتعطيني واحد الشكل ديال بحال mini pain sandwich ولا بحال عجينه الباغيت كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. كنحاول ضروري انكم تجمعوها في الاخر مزيان، يعني كتورقوا بحال كتبقاو تقبصوها هكا، كتشكلوا بحال الشكل ديال parisienne mini sandwich صغيور، وكنحطهم على جنب. حتى هما هادو غادي نديرهم كيخمروا مع ال mini hamburger. المهم تنكمل معكم الاشكال وغادي تشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي نحصلوا عليهم. كيف كتشوفوا، من بعد ما كملت دوك les mini sandwichs، pain sandwich صغيورين ديالي، غنديرهم في اللاطه مع اللاطه ديال الهامبرغر، وغادي ناخذ واحد اصفر بيضات، غنزيد عليه واحد المعلقة صغيرة ديال الحليب، غندهنهم باصفر البيض مع الحليب. بالنسبة لهاد les mini hamburgers راهم اختمروا هما ال pain sandwich، يعني خليتهم خمروا، هما كيبانوا لكم. غندهنهم les mini hamburgers، غندير عليهم شوية ديال البيض والحليب، وغندير لهم الفوق شوية ديال ال pavot، وهذوك الغوز غندير لهم شوية ديال الشوفان. صافي، وغندخلهم يطيبوا على فرن ساخن على درجه حرارة ما بين 150 و 180 درجه. دغيا كيطيبوا من الفوق ومن التحت، وغنخرجهم. ودابا كي تشوفوا، بعد ما خمرت ليا داك البطبوط انا كنطيبو، ها هو كتشوفوا كيجي متنفخ. دابا غادي ندوز باش نقلي داك les beignets ديالي، تيجيو زوينين، يعني النار خاصها تكون مجهده، يعني الزيت ساخنه. غادي نقليهم بحال هكا في الزيت كيف تتشوفوا بهذه الطريقة اللي موضحة على la vidéo. صافي، ومن بعد كنخليهم يتقطروا، ومن بعد غادي ندهن هادو بالنوتيلا، والاخرين اللي ما فيهمش داك، يعني دوك les beignets اللي ما متقوبينش من الوسط، غندير لهم السكر سنيده. وانتم معايا حتى نكمل la vidéo. صافي، كنستمر بحال هكا في القلي حتى نكمل دوك les beignets ديالي، وغندوز باش نوريكم الاشكال النهائية ديال داك العجين ديالي. كي تشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال العجائن ديالي اللي حصلت عليهم. شوفوا داك البطبوط راه تيجي خاوي، يعني طريقه البطبوط الطياب ديالو عادية. هادو les mini pizzas bien sûr كنحمروهمش بزاف، كنخليهم هكا بيضين لان مازال غنعمروهم ونطيبوهم. هادو les mini hamburgers كيجيو مفشفشين وقطنيين. هادو les mini hamburgers اللي فيهم داك le colorant، وهادو داك les mini pain sandwich راه كيجيو مفشفشين. ثقوا بيا، هاد العجينة كتجي رائعة ولذيذه وناجحة 100%، جربوها ما غتندموش عليها. Donc يمكن لكم ديروهم هكا في رمضان ولا في des buffets ديال الدراري ولا un goûter ولا شي anniversaire. هادو بالنسبة les beignets درت ليهم داك سنيده، بعد ما قليتهم درت لهم سنيده. شوفوا راه هما كيجيو مفشفشين وخاويين من الداخل، يمكن تكون تعمروهم ب la crème. وهادو دوك بحال les donuts، يعني ال beignet اللي متقوب درنا ليهم نوتيلا، وهادو البطبوط معمر. وبالنسبة لل pain sandwich انا درت ليه charcuterie، الخس وال fromage. شوية يمكن لكم تعمروا باش ما بغيتو، انا غير افكار ديال العجينة عطيتها لكم. كنقول لكم الى عجبتكم هذا العجين بالصحة والراحة، ما تنساونيش من اللايكات والدعم ديالكم. الى فيديو مقبل بحول الله.